جيت في الطيارة من جيت فيزا من Alger لبرشلونة 40 دقيقة برك. هذيك الطيارة قلت رفدوها وحطوها في اسبانيا. دخلت حزمت روحي، ومن بعد شغل ما عرفتش كي نحلها. وحده كانت حدايا، قلت له ودي كيفاش نحل؟ ما جيت نحل قال لك الطائرة تحط على الاراضي الاسبانيه. قلت له انا من الخدمة تاعي وين ما نسكن للخدمة كنت ندير ساعة و20، ساعة ونص، نوض على 5 الصباح. وتبقى هنا كي نوض، كي جيت راني نوض بكري، نبغى نرقد على 3، نوض بكري. هيا من الجزائر لبرشلونة درت شحال؟ درت 40 دقيقه، والله 40، خلعت هاك. هيا بعد لحقت برشلونه، برشلونة بيربينيون، تلاقيت مع توانا فما ما شاء الله عليهم، كما نقول لك الحمد لله وين رحتي بهم. ومن بعد مونبيلي مديونه تاعنا، ومن بعد ليون، ومن ليون باري، باري ستراسبورغ، ستراسبورغ اوفنبورغ في الالمان، ومن بعد عاود رجعت لهنا في باري. شكون اللي عجبتك كاع فيهم في باري؟ باري شابه باري. لازم الانسان يفصل العلاقات التاريخية وكاع على جهه، والانسان هذا الحقيقة دوك ها بيناتها ندوروا منها هذه من الشابه.